اول حاجه، الحمد لله على هذا الانتصار هذا اللي كنا محتاجين ليه. هي كان عندنا ضغط كبير سواء النتائج، ما صراحة انا بحال ما عارفين شنو طرا، شنو طاري بالضبط، واش العكاس، والله ما عرفت بالله. l'entraînement كيدوزو مزيان، mais le match كدير بزاف ديال les occasions، كضرب poteau، كتخرج، après كتماركا des buts ما كيكونوش في الحسبان. الحمد لله، هاد المقابلة دخلنا على اننا باش نردوا الاعتبار شوية لسمياتنا، حيت من هاد الماتشات ما عمرو داز في تاريخ الوداد ان شمية هاد الماتشات ما ربحوش. التعادل في الوداد كيتسمى خساره، والحمد لله اليوم عزيمة الرجال تقاتلنا وضربنا تماره باش اننا نجيبو 3 points اللي كانت غالية اليوم، وباش نوجدوا الماتش المقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم. الماتش كبحال اي الماتشات، كاع الماتشات صعاب كامل، كاع الماتشات بحال بحال. دابا كتشوف ماتشات اسفل الترتيب كنربحوا الاولين. الكره هي هذه الكره، ما كتعرفش شكون اللي متصدر ولا اللي متاخر، ونوجدوا ليها بحال اللي وجدنا المكناس، والرحيم يرحم ان شاء الله الرحمن.